Oui, صباح الخير سلامة. تعرفي مسيو. صباح. والله الحمد لله. يمكن كنت تقرأ تو إسلام كورة؟ ايه، ما عندنا 4 ساعة ملي كمان مش وين دخلتوا برا نشوف معناها نورمالمون مش جروبنا نحنا، مش جروبي اني معناها تو يعقل. هو نورمالمون اليوم جروب دو مش جروب 1، سو جروب 1، سو جروب دو. ايه جست نشوف شنو شكون دخل وكاهو، مش علاش هكاك حبيت ندخل وكاهو خاطر ديجا ما لحقتش اللي على الجافا من الأول، دونك لازم نريكوبيري هذاك باش غدوة نبقى نمريكا معناها. مش مشكلة، ان توكا سي عندك كونتاكت مع أصحابك قول لهم شوية أخرى نبداو بالسيونس. كيفاش مسيو؟ سي عندك كونتاكت مع أصحابك جوست تبعث لهم ميساج قول لهم السيونس بدات. عبيهاش نبعثلهم على الجروب توا. اوكي يعطيك الصحة، عايشك سلام. شي طيبة مسيو. شيء طيب عايشك.
Oui, bonjour. Bonjour aussi. أهلا صباح الخير مخلص وين كان. باهي نبداو. باهي ديجا l'écran déjà partagé عندكم ها. Oui, mais c'est partagé. باهي اوكي. alors باهي شفنا الجمعة اللي فاتت شفنا l'héritage شفنا redéfinition des méthodes bien sûr كي وقت اللي نخدموا على l'héritage ولا relation d'héritage entre deux classes différentes. قلنا أول برانسيب ولا أول أوبجيكتيف باش نخدم redéfinition d'une méthode اللي هو l'optimisation d'espace mémoire. c'est-à-dire ناخذ اكزامبل شفنا الاكزامبل المره اللي فاتت اللي هو الاكزامبل دونسينيون ولا بيرسون. صنعنا اون كلاس بيرسون. في الكلاس بيرسون صنعنا اون ميثود اكزامبل فويد كالكولي. دون سيت ميثود حطينا اكزامبل كومبورتمون والا كور نتاعها اكزامبل هلو. جيت بعد في الكلاس étudiant qui hérite de la classe personne classe personne وعاودت نفس الميثود يعني ناخذ ميم سيناتور نفس ستركتور نتاع الميثود جوست نبدلوا الكومبورتمون. مثلا في عوض سيستم اوت برنتلين هلو تولي تاخذ فالور جديد. التكنيك هذا يسمى لوفررايد والا لا ريديفينيسيون. قلنا علاش نعملوا ريديفينيسيون هذيا بور اوبتيميزي لو نومبر والا ليسباس ميموار de cette méthode. على خاطر لنا إذا كان عندي étudiant deux classes étudiant et une classe enseignant au même temps ok إذا مش نخدم deux classes différentes وإلا deux méthodes différentes c'est-à-dire نحي الميثود calculer منها تولي الكالكولي 1 et calculer 2 في les deux classes هذوما كل واحدة عندها l'espace mémoire نتاعها يعني كأني نخدم على deux méthodes complètement différentes. ناخذ اكزامبل اذا كان ليسباس ميموار دو كالكولي لا بروميير ميثود كالكولي تاخذ مثلا 200 كيلو اوكتي اكزامبل. لا دوزيام ميثود مثلا تاخذ 300 كيلو اوكتي. يعني في الكا هذيا للكلاس ايتيديون والكلاس انسينيون عملت ريزيرفاسيون دو 500 كيلو اوكتي فيكس للي دو ميثود هذوما. علاش نعاود نقول لكم على خاطر لا ميثود كالكولي دون لا كلاس ايتيديون ماهيش هي نفسها الميثود كالكولي دون ليسباس انسينيون على خاطر كل واحده عندها لا لوكاسيون ديسباس ميموار نتاعها. الور بور اوبتيميزي لنا ليسباس ميموار دو سيت ميثود الور ناخذ ميم سيناتور دو سيت ميثود ونحطها دون لا كلاس مير. في الاخر على شنو نتحصل اذا كان لنا دون لا كلاس مير عندي ليسباس ميموار دو سيت ميثود اللي هو 100 كيلو اوكتي. Alors, redéfinition de cette méthode dans la classe étudiant, يطلعني لي 200 كيلو اوكتي. والredéfinition dans la classe enseignant يحول لي من 100 كيلو اوكتي ل 300 كيلو اوكتي. Une fois ou fait l'exécution, alors نرجع ل 100 كيلو اوكتي. يعني شفتوا من 500 كيلو اوكتي هذيك فيكس وليت نخدم على 100 كيلو اوكتي هكا. النجم نطلع في الاسباس وننقص في الاسباس سيلون بيان سور ريديفينيسيون مش تعملها. اما الريديفينيسيون اللي هي حاجه ماهيش حاجه بيرمانونت مي حاجه تمبورير. اون فوا فات ليكزيكسيون الديستركتور والا الجاربج كوليكتور يعمل انيسياليزاسيون دو سيت ميثود ويرجعها بار ديفو للانيسياليزاسيون بار ديفو نتاعها يعني سيتادير اكزامبل 100 كيلو اوكتي. هذا لوبجيكتيف نتاع ريديفينيسيون. حاجه اخرى est-ce que dans la même classe exemple ناخذ la classe personne نعاود ميم ديكلاراسيون يعني نجي دون لا ميم كلاس بيرسون نعاود نعمل ريديفينيسيون دو سيت ميثود اللي هي فويد افيشي. اسكو بوسيبل او نو؟ بس انت علاش تعمل فيها معناها جمله؟ اي جوست نحكيو على البرانسيب نتاعنا. فهمتك. اسكو بوسيبل او نو؟ بس نورمالمون نو معناها. وي نورمالمون نو وي. خاطر مساك سولون اللي انت اللي باش تخدم بيه معناها الفاريابل ولا هكا.
Exactement. L'INA, c'est-à-dire la redéfinition d'une méthode, ما تصير كان في les classes dérivées. Redéfinition d'une méthode ما تصيرش في الكلاس dans la même classe. يعني باش نحكيو على l'override toujours نحكيو على classe mère et classe fille. هذا l'override. Alors لنا الكومبيلاتور مش يلقى confusion de deux méthodes. يقول لي راهي الميثود déjà dupliquée deux fois. كيفاش عرف انه ثم duplication؟ الكومبيلاتور يقرا السيناتور. كي نحكيو السيناتور دون ميثود c'est-à-dire نحكيو على nom اسم الميثود plus nombre et type des arguments. هذايا هو السيناتور. السيناتور سي با تيب دو ريتيرن void int ما يهموش، يهمه في اسم الميثود والنومبر اللي تيب دي زارغيمون. الور لنا بور شوف السنتكس نتاعها معناها شوف معناها يعمل اناليزك معناها ليكسيكال وسنتكسيك هذيك الكل. اي اناليز سنتكسيك ماهوش على الكونتوني نتاع الميثود. توا لنا نجم نكتب اكزامبل انت اكس جوست نحكي لك معناها مسوي على كما قلت انت على التيتر تاعها معناها فهمت تقرا اسم الميثود وكل. بالضبط هكاك. يعني هو ايش مش يقرا السيناتور هو الاسم ولي زارغيمون اللي هما لي فالور ولا لي فاريابل ما بين لي دو بارونتيز. بيان سور نومبر اللي تيب دي زارغيمون. هذه هي السيناتور. اذا لقى ميم سيناتور الور باش يخرج لي ايرور دو كومبيلاسيون اللي هي يقول لي ميثود ديجا دوبليكي. الور باش نجم نصنع دو ميثود دو ميم نون dans la même classe. alors ما عادش نحكيو على l'override خاطر l'override ما يصير كان في لي كلاس ديريفي هكاو. alors نوليو نحكيو على حاجه اخرى تسمى شفناها اللي هي تسمى overloading والا surcharge. يعني ناخذ ميم نو هي نفسها الكالكولي مي جوست نبدل لي زارغيمون. alors في الكا هذه صنعت une seule méthode, bien sûr, il y a une méthode calculée, mais de manière différente. C'est clair? عندي لنا نفس l'espace mémoire نخدم عليه اللي هو une seule méthode calculée, mais خدمتها بزوز طرق مختلفة. هذا يسمى السورشارج. على عكس l'override قلنا dans la classe fille يصير l'override. السورشارج يصير dans la classe courante يعني في نفس الكلاس والا كيف دون لا كلاس ديريفي. يعني السورشارج نجم نخدم في الكلاس ديريفي والكلاس مير. بالنسبه للريديفينيسيون ما نجم نعمل ريديفينيسيون كان في الكلاس ديريفي هكا هو. هذايا بالنسبه للبرانسيب نتاع الاوفررايد والاوفرلودنج. به نتعداو حاجه اخرى اللي هي لي كلاس ابستراكت لي كلاس اللي ميثود ابستريت. نبداو بكلك ديفينيسيون ان شاء الله تو تقراهم في الكور. قريتوا كور انتم ولا قرينا بس قرينا وين وصلتوا بالضبط؟ نورمال واحد الابستريت نسيو بدينا مش بدينا فيها بريسك عملنا فيها ماشي باهي خاطر في الاول كونيكسيون ما خدمتش عند مسيو فاخر الكل. باهي اوكي يعني دخلتوا في الكور في الشابيتر هذاك. ايه باهي بارفي. الو بالنسبه لكلاس اللي ميثود ابستريت باهي ناخذوا جوست لنا كيلك ديفينيسيون بعدين ناخذوا اكزامبل نخدموا عليه. باهي اول ديفينيسيون يقول لي لو ميكانيزم دي كلاس ابستريت permet de définir des comportements méthodes qui devront être implémentés dans les classes filles. يعني أول برانسيب ولا ميكانيزم تاع لي كلاس أبستريت قال لي راهو اللي هو ريديفينيسيون دي ميثود دون لي كلاس ديريفي. نحكيو على كلاس أبستراكت لي ميثود أبستراكت ألور نحكيو على أهم حاجة اللي هي ريديفينيسيون. به لا ريديفينيسيون دي ميثود لنا سيلون بيان سور سيلون البرانسيب هذايا لا ريديفينيسيون تكون اوبليغاتوار يعني حاجه اوبليغاتوار. علاش؟ نتعداو لي بوين ثاني. Ainsi, on a l'assurance que les classes filles respecteront le contrat défini par la classe mère abstraite. Les points 2 et 3 مش مهمين. Une classe abstraite sert à mettre en facteur des attributs et des méthodes pour des classes dérivées concrètes. يعني الكلاس ابستريت
عندها نفس الستركتور نتاع الكلاس العاديه، فيها ان كونستركتور، فيها لي فاريابل، فيها لي ميثود، مي عندها حاجه اخرى سبيسيفيك اللي هما لي ميثود ابستريت. كي نحكيو على اون ميثود ابستريت سيتادير نحكيو على اون ميثود سون كومبورتمون. ميثود سون كومبورتمون يعني ما فيهاش لي زاكولاد وما عندهاش كور، جوست سيناتور هكا هو. ب une classe abstraite est introduite par le mot-clé abstract. باش نفرقوا لنا ما بين une classe normale et une classe abstract، لازمها la classe abstract تكون toujours تبدا بمو-clé abstract. ب une méthode abstraite est déclarée par le mot-clé abstract، elle n'a pas de corps. كيف ما قلنا une méthode abstraite اللي هي c'est une méthode فيها juste كان signature ما عندها حتى comportement. ب une classe abstraite ne peut pas être insensée. هذه أول حاجة ولا أول objectif بالنسبة لكلاس abstract. الليني هذا يقول لك أنه une fois عملت déclaration d'une classe abstract ما عادش عندك الحق باش تعمل création d'un objet. يعني المو كلي ابستراكت بالنسبه للكلاس اللي هي بلوكاج دانسونساسيون، يعني الكلاس هذيك ما عادش عندك الحق باش تصنع منها حتى اوبجي. به الور يقول القائل اون فوا عملت بلوكاج دانسونساسيون اسكو نعمل ديكلاراسيون دون كلاس ابستراكت ونوقف غادي ولا لازمني نكمل حاجه اخرى؟ مثلا عملت ديكلاراسيون دون كلاس abstract class person، اسكو نوقف في الكلاس هذاك في النيفو هذاك ولا لازمني نصنع حاجه اخرى معها؟ مش نكمل نجي نحل abstract class person، حطيت مثلا فيها void affiché example. لازمني نجم نوقف في النيفو هذايا نتاع الكلاس بيرسون والا لازمني نكمل دي زوتر نيفو؟ فهمتوني ولا الاولاد؟ فهمناك يا استاذ. في الكا هذيا كي تحط اون كلاس ابستراكت لازم ثم ريلاسيون ديريتاج ما بين بيرسون و اون اوتر كلاس فيه، على خاطر كان ما تعملش ريلاسيون ديريتاج ما بين كلاس كي ايريت من الكلاس بيرسون، الكلاس بيرسون كلها تولي ما عادش عندها حتى قيمه. علاش؟ على خاطر انت احنا في اللورونتو اوبجي نخدموا على لي زوبجي ما نخدموش على لي كلاس. الور اون فوا حطيت كلمه ابستراكت كلاس بيرسون لانسونساسيون على الكلاس بيرسون صار لها بلوكاج. الور كيفاش نجم نستغل هالكلاس بيرسون هذيا لان صار بلوكاج؟ كيفاش نجم نستغل الكلاس بيرسون؟ نجم نستغلها في وسط كلاس ديريفي، يعني في الكا هذيا بار اوبليغاسيون لازمني نصنع اون كلاس كي ايريت دو لا كلاس بيرسون. اكزامبل كلاس étudiant extends personne. Ok, la classe étudiant c'est une classe normale ماهيش classe abstract. alors نجم في الكام تاعنا هذه نصنع un objet du type étudiant. ok, un objet du type étudiant ايش ياخو les éléments membres de la classe personne plus classe étudiant. اوكي، يعني هوني كان ما نعملش كلاس دي في من الكلاس بيرسون، الكلاس بيرسون ما عادش نجم ندخل لها كومبليتمون. يعني كانه عندك دار، بنيت دار وسكرت الباب بالياجور، يعني الدار هذيك ما عادش نجم تستغلها كومبليتمون. الور لازمنا منفذ اخر ولا باب اخر باش نجموا نستغلوا به الكلاس بيرسون اللي هما لي كلاس ديريفي. يعني توجور هذا البرانسيب اخر من الكلاس ابستراكت. اون فوا ديكلاريت كلاس ابستراكت لازم الكلاس ابستراكت تكون عندها او موان اون كلاس فيه. سي كلير؟ وي به الور
Si une classe dérivée d'une classe abstraite ne redéfinit pas toutes les méthodes abstraites, alors elle doit être déclarée abstraite. هذا كيف تنجيو في l'exemple. Pour utiliser une classe abstraite, on doit définir une classe héritière qui fournit les réalisations des méthodes abstraites. هذا اللي حكينا عليه. صنعت classe abstraite لازم تصنع une classe qui hérite من classe abstraite. Par obligation. Sinon, la classe abstraite ما عندها حتى قيمة. بيه ناخذوا لي 4 exemples نتاعنا. L'exemple 1 اللي هو création d'un ولا d'une classe اللي هو سميناها public abstract class animal. بيه اسكو في الكام تاعنا هوني ما قلنا une classe abstract فيها une méthode abstract. Est-ce que la première déclaration correcte ou non؟ يعني نعمل création d'une classe ما فيها حتى méthode abstraite. Est-ce que correct ou non؟ نجم مسيو عادي. علاش؟ مثلا كيف ما هوني جيت للبيرسون صنعت كلاس بيرسون ابستراكت وما حطيت فيها حتى ميثود ابستراكت، علاش؟ بوركوا؟ توا يقول القائل ما دام نحكي على كلاس ابستراكت لازمني نحكي على ميثود ابستراكت، اما الديكلاراسيون هذه زادة صحيحه ونستعملوها في حاجه مهمه في جافا. بي نعطيكم اكزامبل لنا. بي هوني خدمنا على كلاس بيرسون. بي اذا كان لنا البروجي اللي قاعد نخدم عليه ولا الكونسيبسيون اللي نخدم عليه اللي هي جيستيون دون ايكول. اوكي كي نحكيو على جيستيون دون ايكول الور نحكيو على دو اكتور اللي هما نحكيو على ليتيديون اوكي ونحكيو على لونسينيون. واضح ولا لا؟ الور في الكا هذه مادام نحكي على جيستيون دي زيكول نحكي على دو اكتور اللي هو ليتيديون واللونسينيون. بي صنعت لنا اون كلاس بيرسون. في الكلاس بيرسون فيها اون ميثود فويد افيشي. بعدين صنعت اون كلاس étudiant qui hérite de la classe personne. بعدين كيف صنعت اون كلاس enseignant qui hérite de la classe personne. الكيستيون ici est-ce que في الكونسيبسيون تاعنا هوني حاجتي بان اوبجي دو تيب بيرسون او نو؟ ما حاجة بيه هو انت ديجا تستعملهم هما ديس لونتيديون وإيتيديون. سامحني مسيو؟ بس تعمل ديس ليتيديون واللونتيديون ما حاجة بيه لوبجي بيرسون. بالضبط ما حاجتيش باوبجي دو تيب بيرسون. انت تدخل للي بي يسالك اسكو انت استاذ والا ايتيديون. ما يقولكش اسكو انت جاي من الشارع. نو سي با سا. انت اون فان كونت سي اون بيرسون. انت اون بيرسون. اما في الكادر نتاع ليكول هذيك يعرفك اسكو انت ايتيديون اي انسينيون. ما حاجتوش بيك كوم بيرسون مي حاجتو بيك الصفه نتاعك اسكو ايتيديون انسينيون. الور في الكا هذيا سيلون الكونسيبسيون نتاعنا هوني ما حاجتيش بان اوبجي دو تيب بيرسون. الور لازمني نبلوكي لانستونساسيون على الكلاس بيرسون. الور كيفاش يصير البلوكاج نتاع الانستونساسيون؟ ديريكتومون الكلاس بيرسون نحطها اون كلاس ابستراكت. يعني في الكادر نتاعنا نتاع البروجي هذايا يولي عندي الحق باش نعمل انستونس من ليتيديون وعندي الحق نعمل انستونس من لونسينيون. هكا هو الكلاس بيرسون صار لها بلوكاج. الكلاس بيرسون نستغل لي ميثود نتاعها ولي فاريابل نتاعها سيتو. اوكي يعني لنا باش تحط كلمه ابستراكت قدام كلاس لازم تشوف اول حاجه لا كونسيبسيون نتاعك، تشوف لازم الكايو دو شارج نتاعك اسكو حاجتك بان اوبجي دو تيب بيرسون او نو. بي هذه حاجه اخرى في لي كلاس اللي ميثود ابستراكت. بي الور في الكا هذه في ليكزامبل نتاعنا نجم نصنع اون كلاس ابستراكت من غير حتى ميثود ابستراكت. علاش؟ قلنا بور بلوكي لانسونساسيون. بي نتعدى دوزيام اكزامبل. الور في الدوزيام اكزامبل عمل لي كرياسيون دون كلاس انيمال فيها اون ميثود مونجي سيت اون ميثود ابستريت. كي نحكيو على ميثود ابستريت لا ميثود ما عندها حتى كومبورتمون سيتادير توفى بو بوين فيرغول ديريكتومون. بي ناخذوا ليكزامبل هذايا ونابليكيوه كيف على لا كلاس بيرسون. الور في الكلاس بيرسون باش نجي نصنع اون ميثود
abstract نسميها void calculé. Alors لنا بالنسبة للكلاس l'étudiant ou l'enseignant par obligation une fois عملت héritage على classe abstraite لازم تعمل l'implémentation de toutes les méthodes abstractes. يعني لنا لازم par obligation تعمل redéfinition de toutes les méthodes. يعني في الكلاس بيرسون لازم نجي نعمل l'override de la méthode bien sûr public void والا directement void calculé. la redéfinition يكفي اني نحل ونسكر لاكولات. كيف لازمني نعمل l'override de cette méthode dans la classe enseignant. تبقى l'override ou l'utilisation de la méthode affichée حاجه optionnelle. لنا شنو هي الحاجه l'obligatoire اللي هما juste كان لي ميثود ابستراكت. اوكي به الور عندي توا كيسيون شنو هو الور الفرق توا ما بين اني نديكلاري اون ميثود بالطريقه هذه void calculé ونعمل لها ريديفينيسيون نتاعها في لي كلاس ديريفي والا نديكلاري اون ميثود كالكولي ميثود ابستراكت. شنو هو الفرق ما بيناتهم؟ ما بين لا ريديفينيسيون سامبل ولا ريديفينيسيون دون ميثود ابستراكت. شنو يفيدنا لنا؟ الميثود ابستريت توبليجي الفي باش تعاود تصنعها. توبليجي الفي باش تعمل ريديفينيسيون مش تصنعها. ريديفينيسيون. بي مي هذايا وحده ما يكفيش باش نقولوا اني لازم نعمل اون ميثود ابستريت. نورمالمون تولي اوبليجي باش تعملها مادام ميثود ابستراكت تولي معناتها اوبليجي باش تعملها مع تالي الكلاس الاخرين. لا ماهيش اوبليجي. تو نشوف علاش ليتيديون ينجم ماهوش اوبليجي عليه باش يعمل ريديفينيسيون دو لا ميثود كالكولي. تو نشوفوا كيفاش. باهي لنا كي نحكيو على الابستراكت توجور راهو اغزر كي نقول لكم شنو لوبجيكتيف قول لي ديريكتومون لوبتيميزاسيون ديسباس ميموار اي طون دي ريبونس. راهو لورينتيو اوبجي جافا بالاخص راهو تصنع باش يوبتيميزي الميموار والطون دي ريبونس على خاطر الطون دي ريبونس مربوط بالسباس ميموار. اذا كبرت وكثرت في لي سباس ميموار بيان سور الطون دي ريبونس مش يكبر. اذا نقصت وعملت لوبتيميزاسيون ديسباس ميموار الور الطون دي ريبونس مش يقل. وهذه هو اول اوبجيكتيف تخلقت عليه لورينتيو اوبجي جافا. الفرق ما بين الاول والثاني نعاودوا نفس ليكزومبل نتاع بكري. اذا كانت الميثود كالكولي فيها بيان ريديفينير يعني عندها كومبورتمون مادام عطيت كومبورتمون الميثود الور مش نعمل لا لوكاسيون ديسباس ميموار للكومبورتمون هذاك. كومبورتمون مثلا نتاع الميثود كالكولي هذه اخذت لنا 100 كيلو اوكتي. به الريديفينيسيون نتاعها مثلا حطيت لنا حاجه مثلا ولنا حطيت ديزانستركسيون. الريديفينيسيون الاولى نتاع ليتيديون اش مش تعمل؟ مش تطلع ال 100 كيلو اوكتي تطلعها ل 300 كيلو اوكتي. كيف الريديفينيسيون نتاع لونسينيون مثلا من 100 كيلو اوكتي لل 400 كيلو اوكتي. اون فوا الجاربج كوليكتور خدم يعني وفات ليكزيكسيون الجاربج كوليكتور يرجع لي ليسباس ميموار من 300 كيلو اوكتي ل 100 كيلو اوكتي. يعني اون فين كونت توجور عندي اسباس ميموار 100 كيلو اوكتي ريزيرفي للبروجي نتاعي. اوكي حتى ولو مانيش قاعد نخدم في حتى شيء عندي 100 كيلو اوكتي ديجا ريزيرفي للكلاس بيرسون توجور. الور بور اوبتيميزي الحكايه هذه لازمني نشوف الكيستيون هذايا اسكو دون لا كلاس بيرسون حاجتي بكالكول او نو. مثلا عندي هوني في الكلاس بيرسون عندي سترينج نو. اوكي في الليتيديون عنده int نوت 1 اي نوت 2 وفي لونسينيون عنده float par exemple salaire. est-ce que الميثود كالكولي دون لا كلاس بيرسون حاجتي باش نعمل لها ريديفينيسيون نتاعها او نو دون لا كلاس بيرسون حاجتي بكومبورتمون ولا؟ يعني بطريقه اخرى عندي حاجه مش نحسبها في كلاس بيرسون ولا؟ نو ما عندناش. ما عندي حتى شيء. الور ما ثماش دوني ريفيرونسيال باش نجم نعمل بيه كالكول. قبل كنا كي نعملوا ديكلاراسيون دون ميثود دون لا كلاس مير يفرض عليك لنا تحل وتسكر والا اذا كانت الميثود كالكولي ترجع انت لازم تعمل هكا ريتيرن او موان ترجع صفر. علاش؟ على خاطر الميثود لازمها تكون عندها كومبورتمون.
عندنا احنا دون لا كلاس بيرسون ما حاجتيش بكالكول، مي حاجتي بالميثود كالكولي تكون ديجا ريزيرفي دون ليسباس ميموار دو بيرسون باش نحي اك ريبيتيسيون اك دوبليكاسيون في الكلاس اتيديون اي انسينيون. الور باش نوبتيميزي الميموار نتاعي نحي كومبليتمون الكومبورتمون هذا، يتنحى جمله واحده اوكي ويتعوض بالانستركسيون هذه abstract void calculer point virgule. Alors في الكا هذه مادام عندي اون ميثود سون كومبورتمون يعني جوست عندي سيناتور يعني ما عندي حتى كومبورتمون، الور ليسباس ميموار نتاع الميثود هذه براتيكمون 0 كيلو اوكتي. اكزامبل اوكي اون فوا صار ريديفينيسيون دو سيت ميثود دون لا كلاس ايتيديون لنا مادام في الاتيديون عطيتها كومبورتمون يعني ناخذ هذا ونحطه لنا، الور من 0 كيلو اوكتي مش تتحول مثلا ل 200 كيلو اوكتي. Une fois صارت l'exécution, alors le garbage collector مش يعمل l'initialisation par défaut de cette méthode, alors يرجعها ل 0 كيلو اوكتي. وهذا هو اهم حاجه في لي ميثود ابستريت، يعني قبل كانت عندنا توجور 100 كيلو اوكتي ديجا ديما ريزيرفي، اما في الكام تاعنا هوني ما عادش عندي حتى غاسبياج للميموار. 0 كيلو اوكتي نعمل ريديفينيسيون يولي عندها ليسباس ميموار نتاعها، الجاربج كوليكتور يعمل لينيسياليزاسيون يرجعني ل 0 كيلو اوكتي، يعني براتيكمون كانه عندي حتى اسباس ميموار للميثود كالكولي. سي كلير ولا؟ هذايا اذا دخلنا في وسط الجي في ام ودخلنا في وسط الكومبيلاتور كيفاش يخدم. سي كلير ولا يا الاولاد؟ وي هوني اوبتيميزاسيون اوبتيمال للاخر للاسباس ميموار. علاش؟ على خاطر الميثود كالكولي في الكام تاعنا هوني في البيرسون ما عنديش حاجه نحسبها ولا نكالكلها، الور نحي الكومبورتمون كومبليتمون من البيرسون ونمشي نعمل جوست ريديفينيسيون دون لي كلاس ديريفي. هذايا اهم اوبجيكتيف ولا اهم حاجه في لي كلاس لي ميثود ابستريت. به الور نتعدى تروازيام اكزامبل. في الاكزامبل الثالث صنع اون كلاس ابستريت فيها اون ميثود ابستريت وجاء قال مادام الميثود سون كومبورتمون الور حتى الفاريابل ما نعطيهش اسم اللي هي غلطه. توجور لي كلاس ابستريت نخدم على الكومبورتمون، نخدم على لي دو زاكولاد هذوك، ما نخدمش على النومبر دي النومبر الي تيب دي بارامتر، لان مادام ديكلاريت اون ميثود ابستريت لازم لي زارغيمون يكونوا عاديين، يعني عندك تيب دو فاريابل واسم الفاريابل، يعني الديكلاراسيون هذه تخرج لي ايرور. بي كاتريام اكزامبل اللي هو كرياسيون دون كلاس انيمال فيها اون ميثود ابستريت مي ديجا ديكلاري برايفت. كيف الكومبيلاتور خرج لي ايرور. بوركوا؟ علاش في الكا هذه خرج لي ايرور؟ خاطر عندنا برايفت. هي علاش برايفت؟ علاش ما قبلهاش؟ برايفت نورمالمون تنجمش تعمل لها ريديفينيسيون في الكلاس في. اكزاكتومون. اول حاجه قلنا برانسيب اللي هو لازم تعمل ريديفينيسيون دي ميثود ابستريت دون لي كلاس ديريفي. كلمه برايفت اللي هي الميثود مونجي تولي انفيزيبل دون لي كلاس ديريفي. الور كيف هذه ريغل اخرى في لي كلاس لي ميثود ابستريت، توجور لي ميثود ابستراكت لازم يكونوا بروتكتد، على خاطر مادام نحكي على ميثود كلاس ابستراكت نحكي على اريتاج ديريكتومون، يا تكون بروتكتد يا تكون بابليك يا تكون بار ديفو. بار ديفو سيتادير بوبليك دون لا ميم باكيج، ما تنجمش تحط حتى مو كلي اخرى بخلاف بابليك والا بروتكتد. باهي اسكو لنا دون لا ميثود مونجي ايسي اسكو نجم نزيد كلمه فاينل او نو؟ اسكو نجم نقول فاينل ابستراكت فويد مونجي او نو؟ محمود مخلص، اسكو نجم نعوض كلمة برايفت بفاينل او نو؟
مسيو كيش نحطوها الفاينل هي نجموا نبدلوه الكود ولا ليه؟ نو الفاينل دير حاجه يعني نو وي نو على خاطر لنا اهم حاجه زاده في الميثود ابستريت اللي هي لا ريديفينيسيون. مادام حطيت كلمه فاينل الور البرانسيب نتاع ريديفينيسيون دو لا ميثود ولا دو لا كلاس ابستراكت تتكسر، ما عادش تنجم تخدم ولا تعمل ريديفينيسيون دو سيت ميثود. الور في الاخر كوم كونكلوزيون اون ميثود ابستراكت يتنجم تكون بوبليك يتنجم تكون بروتكتد اكاو، ما عندكش الحق باش تحط اي مو كلي اخر. Bien, alors, une méthode abstraite n'est composée que, une méthode abstraite n'est composée que de l'entête de la méthode suivie d'un point-virgule. يعني méthode abstraite كيف ما شفنا ما عندها حتى comportement توفى directement par point-virgule. Une méthode abstraite ne peut exister que dans une classe abstraite. نحكيو على méthode abstraite alors لازمنا نحكيو aussi على une classe abstract. بي شفنا بكري الكلاس هذه صنعت une classe personne classe normale ومن بعدين في الكلاس personne صنعت une méthode affichée. هذه الديكلاراسيون العاديه. كيف نجم نحط لو مو كلي abstract من غير حتى méthode abstract؟ علاش قلنا pour bloquer l'instanciation. بي نجم dans une classe normale كيف ما classe personne نحط une méthode abstraite. La réponse est non. على خاطر مادام حطيت méthode abstraite لازم par défaut الكلاس هي بيدها تتحول abstraite. نجم تصنع une classe abstraite من غير حتى méthode abstraite. اما مادام حطيت méthode abstraite dans une classe لازم الكلاس automatiquement تتحول une classe abstraite. B. Une méthode abstraite ne peut exister que dans une classe abstraite. هذه اللي déjà شفناها. Déclarer méthode abstraite لازم الكلاس تكون هي بيدها abstraite. Une méthode abstraite doit obligatoirement être déclarée publique ou protected. شفناها زاده ما عندكش الحق باش تحط اي مو اخرى بخلاف public والا protected. Dans l'entête d'une méthode abstraite يعني c'est-à-dire la signature de cette méthode, il faut mentionner les noms des arguments muets. كيف ما قلنا l'abstract هذا ما يدخلش في les arguments. Les arguments تبقى toujours normal. يعني تعمل déclaration d'une variable plus nom de variable. B. آخر حاجة اللي هي une classe dérivée d'une classe abstraite n'a pas besoin de redéfinir toutes les méthodes abstraites de sa classe. هذه ديجا الرومارك اللي قلتوها لي بكري. كي تجي مش تعمل ديكلاراسيون دون كلاس في دو لا كلاس ابستريت ماهوش مفروض عليك باش تعمل ريديفينيسيون دو توت لي ميثود. ا كونديسيون تو نشوفوها شنو هي الكونديسيون. Une classe dérivée d'une classe non abstraite peut être déclarée abstraite ou contenir des méthodes abstraites. Ok, لأن قال une classe dérivée d'une classe non abstraite peut être déclarée abstraite. يعني classe dérivée هي بيدها تنجم تحطها classe abstraite. بي لو دو بوين هذوما عندنا ليكزامبل اللي قدامكم هذا. في الاكزامبل صنعنا une classe A, c'est une classe abstract فيها 5 méthodes abstractes من A1 jusqu'à A5. بعدين صنعت une méthode affichée, méthode simple ترجع لي un message hello. B. Dans la classe B اللي هي c'est une classe normale qui hérite de la classe A. في الكلاس B الكلاس B حاجتها juste بالديفينيسيون ولا redéfinition تاع الميثود A1 A2 et A3 يعني ما حاجتهاش بال A4 et A5. اسكو الديكلاراسيون هذه كوريكت بالنسبه للكلاس بي او نو؟ اسكو نجم نكتب الكلاس بالطريقه هذه او نو؟ وي نجم. به ما نجمش. علاش؟ ديجا احنا هوني في الكلاس بي عمل له ريديفينيسيون دو لا ميثود A2 et 3 وثم برانسيب مهم في لي كلاس ابستريت يقول لك
Si une classe dérivée d'une classe abstraite ne redéfinit pas toutes les méthodes abstraites, alors elle doit être déclarée abstraite. أهم حاجة في les classes dérivées qui héritent من classe abstraite اللي هو redéfinition ولا l'implémentation de toutes les méthodes. يعني الكلاس B par obligation لازمها تعمل redéfinition من A1 jusqu'à A5. اوكي يعني لنا باش نصلح البروبليم هذايا اول سوليوشن اللي هي نجي نعمل ريديفينيسيون دو لا ميثود A4 ونجي نعمل ريديفينيسيون دو لا ميثود A5. هذه اول سوليوشن. اما قلنا هوني الكلاس بي ما حاجتهاش بالA4 والA5. الور باش نتجاوز البروبليم هذايا لازمها لا كلاس بي هي بيدها تكون اون كلاس ابستراكت. اوكي يعني نجم نحيها كومبليتمون ريديفينيسيون دو 4 و 5 اما ا كونديسيون لازمها البي تكون ابستراكت. علاش لازمها تكون ابستراكت؟ باش تعاود تصنع لي ميثود ابستراكت نقص فيهم. كي نحكيو على ليريتاج نحكيو على ليريتاج سيتادير الكلاس بي مش تاخذ نقص شيء جوست انا باش تصنعهم من برا. تصنعهم تعطي سيناتور. كي نحكيو على ليريتاج انتر بي اي ا سيتادير ليريتاج مش يجيب لي لي ميثود الكل كي يعني البي عندها الا والا 2 والا 3 وال4 وال5 عندها لي سيناتور هذوما هما نفسهم. اش عملت في الكلاس بي؟ خذيت الا 1 والا 2 والا 3 وعملت لهم ريديفينيسيون. اوكي الور الكلاس بي اش قعد لها دي ميثود؟ قعد لها الA4 والA5 دو ميثود ابستراكت. فهمتوني ولا؟ هذا الكل يصير اون ارير بلان. الA4 والA5 دو ميثود ابستراكت. وقلنا عندنا برانسيب في جافا اللي هو كي تكتب اون كلاس ميثود ابستراكت لازمها الكلاس هي بيدها تتحول ابستراكت. وعلاش؟ لنا لازمني نزيد كلمه ابستراكت قدام الميثود قدام الكلاس بي على خاطر اون ارير بلان au niveau de compilation ثم عندي deux méthodes A4 et A5 qui appartiennent à la classe B مازالوا des méthodes abstractes. alors لازمها نزيد كلمه abstract. alors في الستركتور نتاعنا هذه صار بلوكاج d'instanciation على الA et B. يعني لنا الA والB ما عادش عندك الحق باش تصنع منهم ان اوبجي. الور لازمني نتعدى النيفو اخر. قلنا ما دام ما وصلتش عملت الريديفينيسيون دو توت لي ميثود لازم توجور تبقى تصنع لي كلاس ديريفي. الور لازمني لنا نصنع اون كلاس ديريفي اللي هي سي كي إريت دو لا كلاس بي. اوكي pour redéfinir les restes والا لا ريست اللي هو الA4. كيف لنا صار الريديفينيسيون دو لا ميثود A4 في الكلاس سي. الور الكلاس سي مازالت عندها اون ميثود ابستراكت تحتها اللي هي الA5. الور لازم تعمل تزيد ان مو كلي ابستراكت للكلاس سي. وبالطريقه هذه لازمني نعاود نصنع كاتريام نيفو اللي هو كلاس دي qui hérite de la classe C والclasse D تكون une classe normale pour redéfinir la méthode A5. يعني في الآخر صار بلوكاج على ال A, B et C ونجم نصنع ان اوبجي جوست كان من كلاس D. الور لنا كي نجي نحل لوبجي دي اش نلقى فيها اللوبجي دي؟ نلقى فيها une méthode A1 bien redéfinir, une méthode A2, une méthode A3, une méthode A4 et une méthode A5. يعني في الاخر كي وصلت لنيفو دي وصلت كملت الريديفينيسيون تاع توت لي ميثود. واضحه؟ اما ردوا بالكم راهو لنا صار بلوكاج على الA والB والC. يعني لنا سيلون الكونسيبسيون. الكونسيبسيون اذا مش يقول لك راهو ما حاجتيش بان اوبجي دو تيب A و B و C
الور تنجم تستعمل الهيرارشي هذه اللي قدامك. يعني في الاخر حبيت نقول لكم ما دام عندك اون ميثود مازالت ابستريت لازم توجور تصنع اون كلاس ديريفي. سي كلير ولا؟ وي. باهي. الور باهي هذه براتيكمون لي ميثود اي لي كلاس ابستراكت. جوست تبقى حاجه صغيره بالنسبه للكلاس ابستراكت. لا كلاس ابستراكت سي اون كلاس نورمال عندها ان كونستركتور تنجم تصنع فيها ان كونستركتور عادي بور انيسياليزي لي بارامتر. تنجم تديكلاري فيها لي زاتريبيو نتاعك لي زاتريبيو اوكي. تنجم تحط فيها دي ميثود اوكي اكسترا. اما زايده حاجه اخرى اللي هما جوست لي ميثود ابستراكت. يعني ما تختلفش على الكلاس العاديين الا بلي ميثود ابستراكت وبالمو كلي ابستراكت سي تو. باهي الور اون باس ا ليكزرسيس. جوست في التيمز توا باش نهبط لكم التي بي. في التي بي سيت ديجا هاكا هبطت في الروبريك فيشي هذاك. في التي بي سيت مش تخدموا جوست تعطوني الستركتور نتاع لا بروميير كلاس اللي هي كلاس امبلوي. ليكزيريس 2 اش يقول l'objectif de l'exercice est de réaliser une application de P qui calcule les salaires des employés d'une entreprise. Nous utilisons ici pour cela 4 classes. La première classe اللي هي super classe, la classe employé. عندها 2 variables nom et prénom, 2 membres privés. عندها un constructeur paramétré. عندها 2 méthodes getter, get prénom et get nom. عندها la méthode toString وعندها une méthode float abstract GAN اللي هي c'est une méthode abstract. في الكام تاعنا هوني مش نزيدوا une autre méthode اللي هي public void public string type employé. اوكي الميثود هذه مش تتزاد دون لا كلاس employé. اوكي باش تعطيني الديفينيسيون هذه. سي باترون سي employé سامبل سي employé alors مش ترجع لي ان مو كلي employé. يعني جوست تعطيني الديسكريبسيون تاعو. سي باترون alors مش ترجع لي لنا كلمه باترون. يعني لنا مش تعمل ريديفينيسيون تاع الميثود هذه في لي كلاس ديريفي اكسترا. اوكي يعني جوست مش تزيدوا الميثود هذه في وسط الكلاس امبلوي. اوكي تعطوني بور لو مومون تخدموا لي الميثود ولا الكلاس امبلوي معاها لا كلاس باترون ومن بعدين نبارطاجيو ليكرون ما بينات بعضنا ونصلحوا. اوكي سي كلير الاولاد ولا؟ وي مسيو. اللي ما عندوش اي دي او ولا كومبيلاتور ثم لي كومبيلاتور اون ليني. اكتب كومبيلاتور جافا اون ليني على جوجل. اللي ما عندوش جي كريتور ولا نتبيز ولا اي حاجه. عندكم 15 مينوت خذوا فيها بوز فكروا في الاكزيريس هذايا. تخدموا لي لا بروميير كلاس امبلويي اي لا دوزيام كلاس باترون. اوكي ونتلاقاو 15 مينوت اخرى باش نصلحوها. اوكي ديجا اون ليني مانيش باش نسكر التيمز 15 مينوت ونرجع ان شاء الله. اوكي à tout à l'heure.
باهي اش عملتوا الاولاد؟ يعني صنعت لومبلويي تو نخدم في الثلاثة اللي مازالوا. باهي نجمش تبارتاجينا ليكرون على الكلاس امبلوي نصلحوا او موان اون كلاس. اوكي باهي بارفي. لنا في الكلاس امبلوي طلب منا دو فاريابل برايفت اللي هو النوع والبرينوم. بالله لنا في عندنا ريجل في جافا اللي هي ديكلاراسيون دو فاريابل شاك ديكلاراسيون دون اون لين تجي في ليني واحدة. بالضبط. هي كي تبدا عندك دو فاريابل دو تيب شان دو كاركتير كل ديكلاراسيون في سطر مش غلط هكاك اما هكا خير. ب عندنا دو فاريابل برايفت دو تيب شان دو كاركتير. عندنا ان كونستركتور كيف حطوا بوبليك يكون خير خاطر غادي كي تحطوا ان كونستركتور بار ديفو يعني فيزيبيليتي نتاعو بار ديفو دون لا ميم باكيج النجم لومبلوي نستعملها في اون اوتر باكيج بوبليك تكون خير. Alors pour initialiser le nom et les prénoms, une méthode getNom, une méthode getPrénom, la méthode string to string et la méthode gain. Juste تبقى ici la méthode type employé. ابستريت زاد اعمل ديكلاراسيون اللي تحب عليها. ابستراكت مش غلطه زاد بيحطها ابستراكت سترينج تيب يكفي تحلو تسكر بوان فيرجول. بالنسبه للميثود جان لا ميثود جان فلوت ترجعها سي با فويد فلوت. لا ميثود جان اللي هي سيت اون ميثود ابستراكت ولازمها تكون ابستراكت سي. علاش؟ على خاطر ما عنديش دي فالور باش نجم نحسب بهم السالير نتاع لومبلويي. لومبلويي في حسب الكاي دو شارج ولا حسب الكونسيبسيون نتاعنا ما يولي عنده سالير الا ما يولي عنده تيب سيتادير باترون ترافايور كوميسيون ترافايور بار بيس. الور في الكام نتاعك هوني مادام حطيت لنا الجان ولا الكالكول دي سالير ما عنديش كالكول في لومبلويي الور ديريكتومون الجان تتحط اون ميثود ابستراكت الور كوريكت. هذه بالنسبه للتيب توا التيب حطيتها اون ميثود ابستراكت. Mais la question ici, est-ce que un patron c'est une voilà c'est un employé ou non? وي Oui. امبلوي صحيح الديسكريبسيون تاعو باترون اما يبقى ان امبلويي. الور توجور لومبلويي ستركتور هذه الكلاس امبلويي عندها الديفينيسيون تاعها التيب نتاعها اللي هي سي ان امبلويي. يعني سيلون الكونسيبسيون ما تحطش التيب ابستراكت مي تحطها اون ميثود نورمال على خاطر هوني انت تعرف التيب مش الجان ما تنجمش تعمل كالكول. باهي نحيها مغادي وتحط امبلوي. شنو الامبلويي كيف نحطها توا؟ ريتيرن امبلوي. اوكي خلي زاكولات بيان سور entre deux cotes employé exactement. بوان فيرجول ونحي البوان فيرجول في الاخر من بعد لاكولات فوالا. به علاش هذه حطيناها ميثود مش ابستراكت؟ كي نجي نعمل كرياسيون دون كلاس باترون في الكلاس باترون نجي مش نعمل ريديفينيسيون دو لا ميثود تيب يعني ناخذ تيب هذيك ونبدل تولي ترجع باترون ما عادش ترجع امبلويي.
الور اذا هوني الباترون ما نعملوش ريديفينيسيون تاع الميثود تيب، الور الباترون اش مش يبقى التيب نتاعو؟ شو قد امبلوي مش يبقى امبلوي اكزاكتومون، يعني مش ياخذ لا ريديفينيسيون بار ديفو دو لا كلاس امبلوي اللي هي امبلوي. اما لنا الباترون لازم نعمل له ريديفينيسيون تاع الكان على خاطر ما عندوش سالير دو باز دومبلوي، السالير الكل مش يتحسب في البارتي باترون. امتين الكان تولي اون ميثود نورمال اذا كان الباترون والسالير والترافايور كوميسيون والترافايور بار بيس عندهم اون سالير دو باز. اذا كانوا ثلاثه عندهم نفس السالير دو باز اللي هو مثلا 500 دينار، الور في الكا هذه لومبلوي يولي ما عادش فلوت كان ابستراكت كان مي واش تولي فلوت كان ريتيرن 500، على خاطر في الكا هذه الصفه نتاع لومبلوي عنده 500 دينار. فهمتني ولا؟ اي واضح. اما كيما يبدا عندي حتى كالكول في اللومبلوي، يعني الكالكول الكل مش يصير في النيفو باترون، الور الكان اوتوماتيكمون تولي ابستراكت، وبالطريقه هذه لومبلوي هو بيدو يولي ابستراكت. اوكي سي بيان يعطيك الصحه. جوست انا تو مش نبارطاجي لكم ليكرون ونكملوا لي زوتر كلاس بعد اذنك هذا. اي الور بي الور في الكلاس امبلوي قلنا عملنا ديكلاراسيون دو فاريابل برايفت، ان كونستركتور بارامتري بور انيسياليزي لو نون et les prénoms، les méthodes set et les méthodes get puisque عندي دي فاريابل برايفت، لان هو طلب مني الجيت اما ما يسالش نجم نكملوا سيت. une méthode type employé ترجع par défaut un mot employé et la méthode abstraite gain اللي هي une méthode abstraite. بعدين dans la méthode toString نعيط للتيب امبلويي، يعني التيب هذايا نحطه في وسط toString concaténé avec nom prénom concaténé avec gain. لنا حطيت التيب امبلويي والجان، علاش؟ على خاطر الديكلاراسيون تاع لو دو ميثود هذو موجودين دون لا كلاس امبلويي، يعني ديريكتومون في عوض في كل كلاس نعاود نعيط للتيب امبلويي الجان بور افيشي تيب والجان، نولي ديريكتومون لافيشاج مش يصير اترافير لا كلاس امبلويي اللي هي كلاس مير باش نحي الريبيتيسيون هذاك. بي نمشي للكلاس باترون. Dans la classe patron, il rythme une classe employée. عندها لنا l'attribut نتاعها اللي هو السالير يبدو، عندها un constructeur، l'initialisation du nom ou le prénom تصير à travers le constructeur paramétré de la classe mère، نستعملوا le mot-clé super، وعندنا la déclaration ولا l'initialisation locale de variable salaire يبدو. عندي bien sûr set salaire يبدو et get salaire يبدو. Ici, on dit la redéfinition de la méthode GAN. La méthode GAN, لنا مش يصير الكالكول. Alors, ناخذ redéfinition تاع الميثود GAN وتولي ترجع لي السالير يبدو فقط، يعني تولي ترجع لي الكومبورتمون هذا. كيف بالنسبة للتيب امبلويي، التيب امبلويي نكرازي الفالور القديم اللي هو امبلويي ونعوضه بكلمة باترون. اوكي؟ به ناخذ مثلا اكزامبل كوم تيب امبلويي. شنو هو ريديفينيسيون؟ الريديفينيسيون انه نمشي للسباس ميموار دو لا ميثود تيب امبلويي ونهز لها الكومبورتمون هذا. السباس ميموار موجود في الامبلويي، يعني نكرازي الفالور القديم ويتعوض بالفالور الجديد، وهذا هو الريديفينيسيون. يعني ريديفينيسيون نبعث كومبورتمون جديد للسباس ميموار دو لا ميثود تيب امبلويي. كيف بالنسبه للميثود جان، هوني في الميثود جان بعثت له ريتيرن سالير يبدو. اذا كان السالير يبدو مثلا 500 دينار فوا 4، يعني لنا الريديفينيسيون مش نبعثها للكلاس امبلويي مش تكون بالطريقه هذه اللي هي نبعث له الكومبورتمون هذايا اللي هو ديريكتومون 500 فوا 4، يعني نبعث له 2000 وتتنحى كلمه ابستراكت. واضح؟ يعني لنا في الكلاس امبلويي كي عملت الريديفينيسيون دو ميثود دون لا كلاس باترون، بعثت الكومبورتمون تاع الجان اللي هو ريتيرن 2000 وبعثت الكومبورتمون جديد اللي هو الباترون. يعني كي نجي باش نعيط توا في الباترون، كي نعيط للسوبر بوان تو سترينغ
كي نعيط لو سوبر بوان تو سترينغ التو سترينغ اش ترجع لي للامبلويي ترجع لي تيب امبلويي اللي هو باترون ديجا هاكا وصلوا كلمه باترون النو والبرينو والكان ديجا سي بون وصلوا الكان اللي هو ولا 2000 سي كلير اون فوا صارت ليكزيكسيون الجاربج كوليكتور اش يعمل كيف ما هكا يرجع كل شيء ا زيرو سي كلير او نو بالنسبه لكلاس ترافايور كوميسيون كيف صارت الديكلاراسيون دي 3 فاريابل اخرين لينيسياليزاسيون دو نو والبرينو في الكلاس امبلويي l'initialisation du salaire, commission et quantité, les méthodes GET, la redéfinition du méthode GAN et la redéfinition du méthode type employé et bien sûr la méthode toString. كيف بالنسبة للترافايور PS. في l'exercice قال لي l'initialisation des variables تكون à travers les méthodes set. علاش لنا؟ إذا هوني مش نحب نعمل l'initialisation de variable salaire. Alors, l'initialisation par défaut نتاعي اللي هي salaire reçoit salaire. B. إذا نحب نابليكي لنا condition نقولوا if salaire supérieur à 0 alors this salaire égale à salaire. يعني كي تحب تعمل l'initialisation نحب نابليكي condition. الكونديسيون هي بيدها لازمني نابليكيها زاده في الموديفيكاسيون خاطر هوني مادام نخدم على فاريابل فالور ولا فاريابل لازم تكون توجور عندي نفس الكونديسيون. الور في الكام تاعنا هوني لاحظنا انه ثم الكونديسيون تعاودت دو فوا والانيسياليزاسيون تعاودت دو فوا يعني في الاخر مش نلقى دو انستركسيون يتعاودوا. الور بور ايفيتي الريبيتيسيون هذايا نولي نحي كومبليتمون لينيسياليزاسيون العاديه ونولي نعيط للميثود سيت سالير. السيت سالير نبعث لها السالير الور l'initialisation مش تصير في وسط الميثود set salaire بعد ما تكون الكونديسيون if salaire supérieur 0 فري. اوكي بالطريقه هذه الموديفيكاسيون كان عندك موديفيكاسيون في الكونديسيون مش تكون في بلاصه واحده اللي هي هذه. كيف الكوميسيون والكونتيتي l'initialisation نتاعهم باش تصير باللي ميثود set بيان سور. الترافايور بيس نفس البرانسيب جوست نبدل لنا في التيب امبلويي ترافايور بيس وفي الكان يتبدل الكالكول ولا الفورمول اللي هي ريتريبيسيون بار بيس فوا كونتيتي وبيان سور تعيط لي ميثود سوبر تو سترينغ. نرجع توا للاكزيريس نتاعي في الريمارك نيميرو 1 قال لي لي 3 ديرنيير كلاس سون ديكلاري فاينل بويسك اون نو فو با لي ديريفي. قال لي راهم لي 3 كلاس باترون ترافايور كوميسيون بار بيس هذوما لي 3 كلاس فاينل. الور ديريكتومون نجي لنا للباترون نزيدوا ان مو كلي فاينل ترافايور بيس فاينل اي ترافايور كوميسيون فاينل. يعني في الكا هذه صار بلوكاج ديريتاج لي 3 كلاس هذوما ما عادش نجم نصنع منهم دي كلاس ديريفي. بي الكاسيون ايسي نعاود نرجع للبكري في الكلاس ابستريت لنا فاينل نجم نقولوا بابليك فاينل ابستراكت كلاس امبلوي. الكومبيلاتور ما يخرجليش ايرور على خاطر السيناتور والا لي انستركسيون كوريكت صحاح اما ليرور اللي هي تسمى ايرور لوجيك. ليرور لوجيك اللي هي ثالث تيب. احنا قلنا عندنا دو تيب اللي نعرفوهم erreur de compilation إذا عندك كلمة غلطة erreur d'exécution اللي هما les exceptions et erreur logique يعني كتبت حاجة صحيحة أما مش تأثر لك على حاجة أخرى في التي ان في وقت معين. الور لأن الكومبيلاتور مش يخرج لي الكلاس الكل كوريكت نجم نصنع اون كلاس تكون فاينل. أما البروبليم وين مش نلقاها؟ البروبليم مش نلقاها في الباترون في الترافايور بار بيس وترافايور كوميسيون. في الكا هذه لومبلويي ديجا صار له لنا ولا كوم كلاس كونستانت اللي هي ما عادش نجم نديريفي منها. وحاجه اخرى مادام نخدم على الكلاس ابستراكت راهو بار اوبليغاسيون الكلاس ابستراكت لازم تكون عندها اون كلاس ديريفي تحت بار اوبليغاسيون سينو
الكونسيبسيون كل كي تولي غلطه. الور لنا il faut éviter لنا كلمه فاينل مع كلمه abstract. اوكي هذه اذا كنت تخدم على الكلاس abstract. il faut éviter كيف كلمه فاينل في كلاس مير. كلاس مير لازمها ما تتحطش تحتها فوقها كلمه فاينل. B. Remarque numéro 1. Remarque 2. Utilisez le plus possible les fonctions membres de la superclasse employée. Implémentez ces 4 classes puis écrivez une classe test employé. B. Créer un objet de type patron, travailleur commission et travailleur par pièce. بعدين affichez le nom, les prénoms et les gains de ces employés de deux manières différentes. La première méthode, appelez la fonction toString. La deuxième méthode, créer un tableau dont les éléments sont du type employé. B. نمشيو لنا نصنعوا une classe اللي هي test employé. في test employé صنعنا 3 objets. Objet patron, objet travailleur commission et objet travailleur pièce. اوكي بعدين عيطت للميثود والا استعملت la méthode system out println pour afficher les informations de ces objets. Alors يكفي اني نحط l'objet في وسط system out println باش يصير لابيل نتاع ميثود toString. يعني في الكا هذه صنعت 3 اوبجي وبعدين كل اوبجي نفيشي فيها وحدها. لا دوزيام ميثود قال لك تصنع ان تابلو دو تيب امبلوي. تابلو دو تيب امبلوي دو تاي 3. يعني صنعنا لنا ان تابلو فيه دي اوبجي دو تيب امبلوي. ان اوبجي دو تيب امبلوي تنجم تكون ان باترون travailleur commission et travailleur par pièce. يعني الكونتوني نتاع التابلو ينجم ياخذ لي 3 تيب هذوما. بعدين عملنا remplissage de tableau من الكاس 0 jusqu'à 2. بعدين un boucle for pour afficher les informations case par case. يعني كل itération مش يبوينتي على كاز من التابلو هذايا. الكاز هذيك c'est un objet de type patron ou travailleur commission ou travailleur par pièce. Alors l'appel نتاع l'objet هذيك هو وحده يعمل appel لميثود toString. هذه لا دوزيام ميثود. كيف عندنا في الدوزيام ميثود عندنا طريقه اخرى نجموا نخدموا بها اللي هي déclaration d'un tableau du type employé avec l'initialisation par défaut. هوني صنعت تابلو دو تاي 3 ومن بعدين عبيت وهوني عملنا الديكلاراسيون والرومبليساج او ميم طون. بعدين نجم نستعمل بوكل فور ايتش باش نبوينتي كل مره نبوينتي على كاز من التابلو والكاز هذيك نحطها في ان اوبجي دو تيب امبلوي ومن بعدين نفيشي نعمل لافيشاج نتاع لوبجي او اللي هو كيف لافيشاج هذايا عيط للميثود toString دو سيت كلاس. فوالا بالطريقه هذه كملنا ليكزرسيس نتاعنا. سي كلير الاولاد؟ وي. عندكم دي كيسيون ولا؟ مخلص سي بون؟ وي مساء. باهي. الور نتعداو توا للإكزرسيس 3. في الإكزرسيس 3 ما تخدموش مي خرجوا لي لا ستركتور جينيرال دو دي ديفيرونت كلاس. يعني في الإكزرسيس 3 مش تقراوه مليح. لا ديرنيير بارتي اللي هي بارتي اون اوبسيون دي تنحيوها كومبليتمون. اوكي اما مش تخدموا لي ستركتور نتاع الكلاس. يعني مش تخرجوا لي كل كلاس شنو لي فاريابل نتاعها قداش عندي من كلاس شنو لي كلاس مير وشنو ريلاسيون اونتر ديفيرونت كلاس. جوست خرجوا لي ستركتور فيت في ومن بعدين نصلحوها. باهي ناخذوا الدرج نخدموا فيه ليكزرسيس ومن بعدين نصلحوا مع بعضنا.
وي الاولاد ايش عملتوا؟ بس عندنا الببليوتيك الاسماء وعندك ببليوتاب هذيك الفي باش تلقاو قدامكم الكونسيبسيون تاع الاكزيريس 3. في الاكزيريس 3 ديجا هو طلب مني لي ديفرونت كلاس هذوما مين اوفراج بيبليوتاب بيبليوتيك بيريوديك سي دي ليفر اكسترا. هذوما لي كلاس اللي موجودين عندي. باهي كي نقراو الاكزيرسيس نقراو لا بروميير باراغراف باش نلقاو عندنا 3 كلاس اللي هما ليفر. كبر شويه الوحده باش نلقاو عندنا ليفر caractérisé par auteur, titre et éditeur, et périodique caractérisé par nom, numéro et périodicité. عندك لو دو فهم ميثود تو سترينج وعندنا لا كلاس سي دي. ثم لنا لا كاتريام كلاس اللي هي كلاس اوفراج. ديجا في الباراغراف قال لك de plus tous les ouvrages auront une date d'empreinte et une cote. alors لنا نعرفوا انه لا كلاس اوفراج اللي هي لا كلاس مير ولا سوبر كلاس. alors ثم relation d'héritage entre périodique livre et CD avec la classe ouvrage. باهي نتعداو توا للكاتريام كلاس ولا سانكيام كلاس اللي هي بيبليو تاب. في البيبليو تاب فيها ان تابلو كيف ما قال لنا ان تابلو دو تيب اوفراج. اوكي في الكلاس بيبليوتيك فيها دو ميثود اجوتي تاخذ ان اوبجي دو تيب اوفراج وعندها اون ميثود سوبريمي باش تفسخ ولا تعمل سوبريسيون دان اوبجي من التابلو دو تيب اوفراج. B. La relation entre ouvrage et bibliotable اللي هي ici la relation d'association. Déjà شفنا احنا المرة اللي فاتت les 3 types de relations agrégation, composition et association. كي نحكيو على relation d'association c'est-à-dire نحكيو على 2 classes différentes ما عندهم حتى relation. Exemple un étudiant مثلا شكون هو توا معايا مثلا مخلص c'est un étudiant. Ok, le pays c'est une école. واضح ولا لا؟ قبل لا تجي انت تقرا لو بي هذيا مخلص سي ان étudiant او بي سي اون ايكول. الور ما ثم حتى ريلاسيون ما بيناتكم يعني لو دو كلاس كومبليتمون ديفيرونت. امتين الريلاسيون هذيك باش تتصنع اون فوا في الاداره نزل على البوطون انسكرير والا عمل انسكريبسيون. يعني لازمنا لنا اون ميثود سبيسيفيك اللي هي اللي تصنع ريلاسيون ما بين ليتيديون مخلص والليكول او بي وهذه هي تسمى ريلاسيون داسوسياسيون. يعني كي نحكيو على ريلاسيون داسوسياسيون لازمنا عندنا اون ميثود موجوده دون اون كلاس اللي هي مش تصنع لك ريلاسيون مع دوزيام كلاس. اوكي يعني في الكا هذه كي نعيط للميثود اجوتي مش ناخذ لادريس نتاع لوبجي اوفراج ونحطها في التابلو الموجود dans la classe بيبليوتاب. الريلاسيون هذه تسمى ريلاسيون داسوسياسيون. لي زوت ريلاسيون كيف ما تشوفوا اللي هي هيريتاج. به بعدين طلب مني لا كلاس بيبليوتيك. لا كلاس بيبليوتيك قال لك هي لا فيرسيون ابستريت نتاع الكلاس بيبليوتاب. سيتادير مش تعمل الديكلاراسيون دان تابلو دو تيب اوفراج وبعدين توت لي ميثود اللي ديجا بيان ريديفينير في الميثود في الكلاس بيبليوتاب مش يصير لهم مش تبدلهم دي ميثود ابستريت. يعني اي ميثود في البيبليوتاب مش تبدلها ابستريت دون لا كلاس بيبليوتيك. ومن بعدين تولي لا كلاس بيبليوتاب عندها ريلاسيون ديريتاج ايريت من الكلاس بيبليوتيك اللي هي ريلاسيون ديريتاج. اوكي جوست تبقى لا ديرنيير كلاس اللي هي
طلبها منا، اللي هي لا كلاس مين اللي مش تلقى فيها لا ميثود برينسيبال بابليك ستاتيك فويد مين. هذه براتيكمون لا كونسيبسيون ديكزيرسيس 3. اوكي، يعني في الاخر عندي اون كلاس مير اوفراج يريتيو منها السي دي والليفر والبيريوديك. عندي اون كلاس بيبليوتاب تيريتي من كلاس ابستراكت اللي هي بيبليوتيك. اوكي، ثم ريلاسيون داسوسياسيون ما بين بيبليوتاب واوفراج اترافير الميثود اجوتي. وعندي اون كلاس مين اللي هي مش تستي فيها البروجرام تاعك. سي كلير ولا؟ وي مسيو. باهي، مش نخليها لكم التصويره هذه الكونسيبسيون على التيمز، وحاولوا انتم الجمعه الجايه جيبوا لي الكوريكسيون تاع ليكزيريس 3. مسيو بالله خلينا الكوريكسيون تاع اكزرسيس بكري. باش نخليكم الكوريكسيون تاع تي بي كامل سوف ليكزيريس 3. واضح مسيو عاجب. اللي الجروب نتاع غدوه لازم نكمل معاه ونهبط لكم كوريكسيون ان شاء الله. اوكي مسيو. اوكي، اوكي مسيو، ميرسي عليك. ورفضوا على رواحكم. ايوه، شيء طيب. شيء طيب مسيو. شيء طيب.